عليكم، نتمنى تكونوا بألف خير. اليوم ان شاء الله غادي ندير واحد العصير اللي صحي وكيجي زوين بزاف بطريقه يعني بسيطه بمقادير ماشي بزاف. تقريبا عندي نهايه التفاح والحامض، وكذلك هنا انا غادي نضيف ليه العسل. يعني ممكن نتوما تضيفوا السكر ولكن كيبقى حسب الذوق. نبداو بالطريقه. اولا كنشدو التفاح، انا غسلته مزيان، كنقطعوه هنا بالقشره ديالو على 4 وكنحيدو ليه يعني هذا اللي العظم اللي كيكون في الوسط كنقطعوه بهذا الشكل كتشوفوا. كنستمروا هكا حتى كنقطعوا التفاح ديالنا كله. بصراحه هذا العصير كيجي زوين بزاف وساهل كذلك صحي. الشكل انا كتشوفوا بعد ما قطعت التفاح يعني حتى الحامضه قطعتها يعني بهذا القطاع هكا، وحيدت لها العظم اللي كيكون الوسط باش ما كيجيناش يعني العصير موشي شويه. غنبداو دابا نطحنوا العصير ديالنا. هنا ناخذ الكاس تاع الاله الكهربائيه، غادي نضيف التفاح. هنا بعد ما وضعنا التفاح كنضيف كذلك الحامض اللي قطعناه قطع صغيره. غنضيف كذلك الماء، تقريبا كاس كبير من الماء شويه باش يجينا الا بغيتو يجيكم شويه العسل خفيف يعني ضعف الكميه تاع الماء. غناخذ هنايا 2 معالق كبار ديال العسل. كما قلت الحلاوه كتبقى حسب الذوق، ممكن تضيفوا السكر يعني انا بغيت العسل يجي اكثر صحي. وهنا بعد ما ضفنا العسل غادي نطحنوا هذا الشيء كله في الاله الكهربائيه. وهنا بعد ما طحنا العسل ديالنا انا هنا كناخذ صفايه باش غادي نصفيو يعني من ديك القشور تاع التفاح باش كيجينا العصير صافي. كنبقاو كنصفيو فيه، نحاولوا نصفيوه مزيان بهذا الشكل. كتشوفوا هنا صفيته كله، هادشي اللي كيبقى انا ما غاديش نحتاج ليه. بصراحه الريحه غزاله بزاف، يعني الريحه ديال السيترون زوينه. وها العصير ديالنا ديال الحامض التفاح بصراحه كيجي رائع بزاف. ما بغيتو تقدموه في مباشره قدموا، بغيتو تخليوه حتى كيبرد وكتشربوا كذلك كيجي زوين بزاف. نتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه رائعه، وكذلك كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. ونتمنى من اول مره كتزور القناه ديالي قناه مريم تيفي دعمني بجيم او باشتراك، والسلام عليكم.